السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من فضلك قدم نفسك باش نعرفوك شكون ومن بعد نبداو الموضوع. مالك الفضل، الأخ مفتاح مسعود، خدام في مؤسسة نوتكوم رفد النفايات المنزلية. مؤسسة نوتكوم. نتكوم. رفد تنظيف النفايات المنزلية، ولاية الجزائر العاصمة. نعم. أنا نهضر شخصيا، عندي شوف المسؤولين كاع ناديتهم وعندي كاع بعثتهم، وزير رئيس الجمهورية، وزير العدل، رئيس الحكومة، ويحيى بعث لي، بعث لهم كاع، même حتى تاع حقوق الإنسان. وزير حنا اليوم واش راح نهضروا؟ راح نهضروا موضوع تاع السرقة هذا. donc حنا نسمعوا بعض الجمعيات والمنظمات واحزاب والى اخره، حتى من السلطات يقول لك محاربة الفساد. حنا اليوم نقولوا للمخزرون انا هضرنا على الفساد، ماناش مفسدين. لا كان رايحين يخزرونا على الفساد، رانا هضرنا على الفساد انا من مده 5 سنوات. والمدير هذا انها المؤسسة تاعنا مدرسه عليا مختصة للسراقين، ولو كان تصفى هذه المؤسسة وتدخل لجنة المحاسبه، انا نقول نص المؤسسة تاع الجزائر يصفوا من السرقة، انها مدرسه مختصة. انا كاين journal الاخ زرهوني الله يذكره على خير في 2006. وزير الداخلية. وزير الداخلية سابق، مد 30 مليار دينار جزائري 2006، 23 ماي، الله يعلم. هذا التصريح تاع الجريدة. التصريح تاع الجريدة. من بعد الوزير ضرب دورة سريا، لقى البلاد مسخة والزبولات حاشاك وال matériel ما نشراش وكذا الى اخره الى اخره. اكتب في ال journal، عطاهم مدة تاع 3 شهور، قال لهم شوفوا تحاسبوني على البلاد تتنقى. واش يديروا باش ياكلوا؟ وكانت عليهم شوية ضغوطات من الاخ ربي يحفظه ان شاء الله. كلاو الكماين تاع ال privé، هذاك الوقت كانوا ياكلوا 800,000 في النهار، تدخل غير ال carte grise، ال camion ما يدخلش. زيد رئيس الوالي سرح في 2011، سرح بمليار 117 مليار في ال compte نتاع الاخ احمد، اسمه كيما نقولوا ال compte تاعو تاع المؤسسة نتاعو، ما شكون يدخل الصباح يخرج العشية كيما حاب هو. انت يتصرف في الاموال تاع المؤسسة. يتصرف في الاموال تاع المؤسسة كيما يشتي، حر في التصرف تاعو. يا انت راك هاو كتب به، قال له 117 مليار في 5 سنين، علاه كنت مخبيها؟ بصح حنا المشكل هنا علاه ما يتحاسبش على الفايدة تاعها 15% في مده 5 سنوات؟ من المفروض اللي هنا خيانة امانه، normalement يتحاسب على الفايدة تاعها ولا الفايدة تاعها تدخل للمؤسسه. زيدونا نعاودو نوليو الخان جمال خرج كاميو معمر قطع غيار وقبضوه l'agent sécurité، وكانت العقوبة تاعو عام congé sans solde. الناس سارق سرق، كان تدعيم وتشجيع باش يريح يعاود يفكر في ذاكرة كاش ما يزيد يسرق. وحنا هضرنا على السرقة وكل رسائل نبعثوها للمدير، سيد المدير المحترم، كذا وكذا، والسرقة واش كاينه واش كاينه واش كاين، انها كان الجزاء تاعنا توقيف، توقفنا منها. انا صراحة عطاني بال fiche de paie، زاد لي في ال salaire، بصح ما قعدت في الامور هذه. قلنا احنا عندنا مدير يخاف ربي، كل عام يجيب عمره وحجه، ممكن ربما بالك، بصح وشنو زادهاش في التصرفات هذه؟ نعاودو نوليو للسكنات، la base تاع حيدره تاع الخدامين في وقت CPB، كان هذاك الوقت. الوالي عبد الرحيم، الله يذكره على خير ولا حي، الله يرزقه ولا كان مات ربي يرحمه. دشن هاد la base هاي في القلب العاصمه، في قلب حيدره. سي الاخ احمد بن عليا قسمها على زوج، دا منها نص ودار لها l'entourage تاع الاخر وسبقها بالاخضر باش تبان تاع النوتكوم، وبنى فيها château. حاليا راهو باني فيها. حاليا رزقه. يقدروا يتاكدوا، اي يقدر يتاكد منها. اي مسؤول من المسؤولين يحب نروحوا معاه. احنا مازال ما دخلناش في مشكل تاع الفاتورات ومشكل تاع الامور، وكاين ناس راهي خايبة عندها وثائق رسميه. احنا اليوم واش نطلب من السلطات؟ السلطات كلها على بالها، وهاد la base ولات ملك ليه. عنده هنا في les bananiers ساكن فيها ولد خالته ولا ما يعرف شكون. كاينه سكنه في البيار كان ساكن فيها عرجون، هاي في البومبا تاع النهار اللي كانت الحالة شوية في العهده العشريه هذيك السوداء هذيك، تقطعت رجلو، خرجوا منها، وممكن راه خدم لها الكوارت، راه موجود الكوارت ودير لها اربعة عساسين من الخزينة نتاع اموال الشعب. خاطرش حنا على بالك حنا الدراهم تاعنا من البترول، ويقول لك الدراهم تاع البترول détourné ومنا ومنا، راهم détournés عندنا حنا. تعرفوا شنو؟ 20,000 مرة بالدراهم تاع الخليفة كانوا يديروا الحساب، او يكسب مال الدنيا لهنا 20 سنة من حاسبه، ما كاينش اللي حاسبه. ونهضروا على الفساد، انا نقول الاحزاب هذه اللي البارح كانت تهضر على الفساد يجوا يعاونونا سيدي. الجمعيات، المنظمات، ياك رانا كاع نقولوا الفساد الفساد الفساد، ها هو الفساد، هم des milliards des milliards. هاي ليك غير اللي هنايا نتاع زرهوني tant des milliards دينار. نتاع الوالي personnel. حنا كي نقولوا انا نشكر الوالي، بصح هو شنو ما يجيش، مانيش عارف كيف هذا. يعني ما كاش متابعه، ما كاش محاسبه، ما كاش رقابه. ما كانش، مانيش عارف لا عنده كاش صوره جنيه ولا مانيش عارف كاش يقرا عليهم يتعموا وما يشوفوهش ولا يتكلموا، ما فهمت والو انا. حنا كل السلطات على بوليدار انا عطاتني البراءه، يقول لي ما نعترفش بالبراءة نتاعك. الحكومة الجزائرية تقول راني نحارب في الفساد. حنا رانا نستمعوا يوميا، قال محاربة الفساد واتفاقات مع الدولية. الدولية والرشوه وكذا والى اخره. روحوا تشوفوا هنا، ها هو الفساد هنا. حنا طالبين يرجعوا لنا العمل تاعنا والمحاسبه طالبينها. حنا ضميرنا مرتاح ما بيننا. لجنة التحقيق يعني. لجنة التحقيق، حنا ضميرنا مرتاح ما بيننا وبين ربنا. عندنا روح وطنية، عندنا اهل ماتوا على البلاد هذه وماناش متراجعين، والشيء اللي قلناه مازال السرقة، ولا كان يبعثوا لجنة قلنا مازال فاتورات ومازالت المحاسبة، وكاين ناس داو الشكاره وراحوا وداروا وزنوات وراحوا. وش راح نقول انا؟ نشكر كاع السلطات، بعثت لهم ومازال ما رجعوش، نشكرهم على الصمت اللي راهم صامتين، نشكرهم الشكر الجزيل. انها نهضر معاك انا. يعني اللي ساكت على منكر معناتها راه مشارك فيه. mais مازال ما فهمتش انا العدالة اعترفت بي وعطاتني حقي، والناس هادو اعترفوا في البارة في العدالة باللي سرقوا. انا قاضي التحقيق يعمل له، قال له هاي لك وراهي السرقه، لا لا، قال له سبوا المدير. حولوا من السرقة الى قضية اخرى شخصية. تاع دراع. انا نشكر العدالة ونشكر الامن ونشكر كاع السلطات انها عيطوا لي الامن ودرت معاهم تحقيق، والحق تاع ربي يعني الانسان ما يكرهش، استقبلوني احسن استقبال. وانا واش راح نقول؟ نقولوا السرقة، السكنات هاي اللي كانوا نتبعوا السكنات. نهضر معاك رئيس الجمهورية ما عندوش كيما راه عند الاخ بن علي، التراب السكن. واسمه هذا المدير؟ بن علي احمد، بن علي المبخوت. بن علي احمد. ونعرفوا نهار اللي كان agent de bureau معنا كان يخلص 700,000، كنا كاع نخلصوا هذاك الوقت 700,000، ودوك راه 6 مليار دار، دوك راه كيما تاع السعودية هذاك فاهت ولا مش عارف ولا واش. يعني حنا نطلبوا تدخل الساعة، حنا. ونطلب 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 ونطلب، نعرف نطلب من الجمعيات ومن الاحزاب ومن الشعب الجزائري، خاصة اللجان هادو على مستوى ولاية العاصمه، يقفوا معنا يعاونونا. هذا مالهم، رزقهم، انا نقيو لهم في البلاد، هذو دراهمهم ما عطاوهم لناش، يعني المدير عطاوهم لهم صباح الخير. باش نقيو بهم العاصمه. باش يعني نقيو العاصمة ونخدموا العاصمة ونقيوها. وين راحوا الدراهم؟ وين راح ال matériel؟ وال matériel هو abattoir هنا، يجي يشروه بالعملة الصعبة ومن بعد كي يديسوه ويبيعوه. نظافة العاصمة تهم حتى المواطنين كلهم تاع العاصمة يعني. شوف، انا نقول لاي مواطن نهضر معاك يقترح النقطة هذه. شوف، يخدموا غير وين يدور الوالي، وين يدور الجماعه، وين الطريق الكبيره، وين يشوفوا المسؤولين. تدخل اللحية منا ومنا راهي خاربه. كاين 6000 خدام، كاين واحد يخدم على 10، واحد يخدم على 10. ونشكر شريفي عمر، يعني احنا الحمد لله نعرفوا الرجال ونعرفوا البلاد هذه ضحوا عليها الرجال، ضحى عليها ساتيدير والجماعة وبن حموده والى اخره والى اخره. سي شريفي عمر متغطي تحت القطاع تاع اتحاد العمل العمال الجزائري ويطلب توقيف العمال هذا. احنا رايحين ان شاء الله في اقرب وقت راح نبدو به قضيه، الشيء اللي كتبوه كل جران، ولا نطلبوا بكل احتراماتي لسيدي الساعي يوقف هذا الجرثومه اللي خص فسدت المنظمه، حبطوا مطيش المنظمه، ماذا به يوقفوا اقرب وقت. انتم راكم تحضروا يعني في حركة احتجاجية على كل حال. ان شاء الله على كتب ربي، وعندنا ناس اتصلت بينا وعندنا عمال مستعدين باش يعاونونا وعندنا جمعيات وعندنا اخره. يا اخي 5 سنين يا ابن عمي، الناس هي شهاره وما لحقتش، هم يديروا 4 ملايين 3 ملايين وما لحقش. انا باش نطلع دوكا ال transport لهنا نهضر معاك، كاين خطر ما نطلعش، نروح نمشي. والله المشكل اي شهر هنا تلقاه ما عندوش، يقول لك ما عنديش، وحنا لا لنا 5 سنين. 5 سنين بدون عمل، بدون اجره. 5 سنين بدون اجره، بدون عمل، الضغوطات نتاعهم، جميع متابعات قضائيه. جميع عامل يسلم علينا يديروا له questionnaire، هاي كارثه. عامل تلاقانا وياه، واش راك لاباس، مده 28 يدير له questionnaire، يقول له علاش هضرت مع الروجي ولا عزابي ولا بتاع. كوارث. حنا نطلبوا لي محاسبه ونطلبوا كل ملك نتاع الدولة يولي للدوله، املاك الشعب. هذا الشيء اللي راني هضرت لك عليه انا تاع البيار هذه من وقت فرنسا. نهضر لك على la base هذه تاع عمال، قسمها وداها ودارها ملك ليه. المصنع تاع الحديد اللي باعوه. والمصنع تاع الحديدة وطرح لها. اخي، تعرفوا شنو المصنع هذا؟ مشري بالدولار، استنى، مشري من الالمان في وقت فرنسا، ويمشي ويخدم ويزيد يسرع عليه في التلفزيون، يقول لك احنا عندنا مصنع اللي يحرق النفايات الضروريه وراه. هما باعوه هذا، كسروه وباعوه. يا خويا كاين الوثيقة تاعو، كاين الاخ مقرب بن يوسف هو اللي كان عساس تما l'usine هذا، وقال 22 يوم ولا هما يربدوا في الحديد نتاعو تباع. هذا ثاني تطلبوا يعني لجنة التحقيق تروح تكشف في الامر نتاع هذا l'usine هذا كيفاش تباع. طالبين لجنة التحقيق في كل ميدان، ان هذا ميدان الا ميدان صغير، كاينين ميادين نهضر معاك، كاينين ميادين حوايج نهضر معاك ما مش باينين وموراهم ناس واحد اخرين. احنا كي تجي لجنة المحاسبة انا مستعدين. حاجة واحده، لما يلقاوش السرقة مستعدين. يا اخي نهضر معاك يريدي وماشي يعاقبونا، يدونا الخروبه كما كان الهواري بومديني في زيونا، حرين كاع وين يحبوا يدونا يدونا. حنا نقولوا كاين سرقه. ان شاء رجعنا الله. نعملوا نسكتوا، ما نزيدوش نهضروا على السرقة سيدي. ان شاء الله النداء تاعكم يوصل للسلطات المعنية وان شاء الله تستجيب، ونتمناو باش تعاودوا تدوا حقكم، وان شاء الله العدالة تعاقب الناس هذو المتسبين في هذه الكوارث في اقرب وقت. ماهوش معترف لا بعداله لا برئيس جمهورية لا وزير عدل، لا مو معترف حتى واحد. قال لك انا كذا وكذا، هو سيد القرار. هاي انا قديت البراءة على حمير الناس، ما دام ديت البراءة الناس كرست حياتها ويتقطت. ان شاء الله هذه المرة النداء تاعكم يوصل. بارك الله فيكم وربي يعاونكم. بارك الله فيك وربي يحفظك، ونشكرك ونشكر كاع السلطات اللي.